ولا ما صابتيهاش ولا ما هاد الكاطو بلاتي شحال وهي مصدعني باغا ديرو ولكن بلاتي. السلام عليكم لا فامي مونيتي ديليس، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بكم بخير. اليوم ان شاء الله معايا نهيله من الهوايات ديالها الطبخ ولا باتيسري. في الطبخ جربتها وما كلتها بنينه، ولكن في لا باتيسري بغات تجرب هي بيديها تصايب ان غاتو. تفرجت في اخر فيديو اللي كنا درنا فيها ولا وريتكم فيها الغاتو اللي فيه جينواز ولا كريم، ديما كتكون معايا فاش كنكون كنصايب لي غاتو. دونك اليوم ان شاء الله بايديها، ما غادي ندير انا حتى شي حاجه، غتصايب كلشي بيديها وغادي نبقى واقفه عليها باش نشوف بايديها غتصايب لو غاتو دو ا زد، من لا جينواز من لا كريم من كلشي، من المونتاج حتى هو. غادي نشوفوا نهيله واش غادي تقدر ولا لا. اش بان لك؟ الصراحه كيف ما قلتي تفرج في الفيديو وكنت معاك فاش كنتي كتصايبي غاتو شحال من مره ما جوج. صراحه ما عرفتش حيت انا خايفه من الجينواز بزاف حيت هي كيكونوا فيها بزاف ديال التقنيات. غادي نجرب اليوم ما عمرني ما درتها اول مره. حيت لا جينواز هي داك السهل الممتنع، قد ما هي ساهله ولي زانغريديون ديالها قلال، ما كيفوتوش 4 ديال اولا 3 ديال لي زانغريديون، ولكن الا ما تبقيش لا تكنيك كيف ما هي راه ما غاديش تقدر تصدق لك لا جينواز. ولكن انا متاكده انك غديريها حيت حضرتي معايا فيها با مال دو فوا، وان شاء الله يكون خير. انا د فاصون غادي نبقى معاك وغنشوفوا الكاطو كي غيجي في الاخر. بقاو معنا. الوغ دابا على بركه الله غادي نبداو لا جينواز ديالنا، وهايله بيان سور اللي غتبداها، وغادي نسرع لا فيديو حيت نتوما دابا ديجا درت لكم اون فيديو فيها لي ديتاي ديال لا جينواز. غنسرع لا فيديو في لا جينواز ملي غنوصلوا لا كريم، حيت غنعطيكم اون كريم جديده غادي نعطيكم لي ديتاي. علاش درنا 180 غرام ديال السنيده انا حيت درنا 6 البيضات. داكوغ، دونك ديما كنضربو في 30. فوالا نهيله طلعت حتى ولات بيضه، يعني داكشي اللي قلت في لا فيديو اللي كنقولها ديما وكتشوفني ها هي رجعتها بيضه. دابا غادي نديرو الدقيق وغنزيدو فيه معلقه كبيره ديال الكاكاو. بالنسبه لهاد لو غاتو هذا غادي تكون فيه حشوه اللي تقريبا بحال الحشوه اللي كنت درت في اخر غاتو درت معاكم، زائد كوفرتور الغاتو. اي الغاتو من برا غادي يكون فيه واحد لا كوفرتور، فيه واحد بحال غادي نغلفها بالشوكولاته السوداء، ولكن اليوم غنديروا حشوه بوحدها اللي تقريبا بحالها، وعاد غنديروا الغشاء ديال الغاتو. الوغ باش غنصايبوا هذا الغشاء ديال الغاتو اولا الكوفرتور ديال الغاتو ولا الغلاف باش اللي كيكون في الغاتو من على برا، غنصايبوه اون غاناش. الغاناش اشنو هي؟ الغاناش عندها قاعده كيف ما عودتكم ديما بالنسبه لي غوسيت ديالي كلهم فيهم قاعدات. علاش كنعطيكم القواعد ديال لي غوسيت باش تبقاو عاقلين على، الا عقلتوا على القاعده غتعقلوا على لا غوسيت، ما تبقاوش اشاك فوا تمشيو تقلبوا على لا غوسيت شحال خصني ندير. بالنسبه لاغاناش كتاخذوا اون كريم او لو شوكولا، كتاخذوا لا كريم وكتاخذوا لو شوكولا. كيفاش كتخدم هاد لاغاناش اولا شنو هو العبار ديال لا كريم وشنو هو العبار ديال لو شوكولا؟ كناخذوا لو شوكولا، هنا عندي 300 غرام ديال الشوكولات. العبار ديال الشوكولات كيكون الثلث ديالو العبار ديال لا كريم، يعني عندي 300 غرام ديال الشوكولات
300 غرام غنقسمها على 3 غتخرج ليا 100 غرام، هي 100 غرام كريمه. يعني عندي 100 غرام كريمه و300 غرام ديال لو شوكولا، سواء لو نوار او لا لو بلون اللي بغيت. الوغ كيفاش كنخدموا لا غاناش؟ اول حاجه كنشدو الشوكولا ديالنا كنقرضوه. الا خديتو هاد لو شوكولا هذا سي لو سكر شوكولاتي ماشي لو شوكولا ريش، غادي نشدو غادي نقرضوه باش دغيا ذوبوا لينا لا كريم، وغادي نديروه في باماري، ولا كريم غادي نغليوها. بقاو معايا. الوغ 100 غرام ديال لا كريم ديالي غنحطها تغلى. في نفس الوقت لو شوكولا غادي نديرو يذوب في الباماري، واخا ما يذوبش ليا كامل ماشي مشكل، حيت اون فوا غادي ندير فوق منه لا كريم مغليه غادي تذوب ليا الشوكولات كامل. بقاو معايا. حاجه اخرى، الا ما بغيتوش ديروا على راسكم الخدمه بزاف، تقدروا اون فوا تغلى لكم لا كريم تلوحوا فوق منها لو شوكولا وتحركوا على بوطه مهيله، وهنا كتكون لا غاناش ديالكم صافي كملات. كيف ما شفتوا هاهي، وكنبقى نحرك فيها حتى كتبان ليا بغيون، حتى كتبان ليا لا غاناش ديالي بغيون. وهاد الغاناش هادي باش ما تقشبرش لينا من الفوق، حيت تقدر تكرم من الفوق وتخلي لنا دي مورسو، غادي نديرو عليها فيلم اليمونتير، ولكن لو كونتاكت ديال الفيلم اليمونتير مع لا غاناش غيكون ديريكت. يعني الفيلم اليمونتير غادي يكون ديريكت ملاصق مع الغاناش ديالي. كتقدروا تحطوها غير في الكوزينه في اي بلاصه، حيت ديجا ملي غنبغي نخدم بها غتقدر تكون بردات ليا بزاف وقصاحت بزاف، نقدر نردها للباماري باش انها تطلق شويه باش نقدر نخدم بها مزيان. الوغ الكريمه ديال اليوم تقريبا بحال اخر كريمه درنا. هذه غادي نزيد معاها نيسلي المركز المحلى، بغيتو ديروه كراميل اولا العادي ماشي مشكل، بحال هذاك الشيء. علاش انا هنا عندي ايترو ديال لا كريم مع ربعه ديال لو شوكولا ريش. نويله دابا غندوبوا الشوكولات. شنو كنت قلت ديك المره على الشوكولات؟ قلتي لنا البول ما يكونش لاصق مع الماء، غير البخار اللي يكون يوصل فوالا، يعني غير البخار اللي غادي يذوب ليا لو شوكولا. يلا نويله في الوقت اللي هذا كيذوب الشوكولات كيذوب غطلعي لا كريم. الوغ دابا طلع ليا ايترو ديال لا كريم، غنزيد عليه 2 معالق ديال كراميل، غنزيد عليه 2 معالق ديال كراميل ديال نيسلي المركز المحلى. بغيتو تزيدوا كراميل بور صالي اللي كنت ديجا صايبت معاكم حتى هو راه مزيان. الوغ دابا من بعد ما طلعنا لا كريم ودرنا فيها 2 معالق ديال نيسلي المركز المحلى كراميل، غادي نزيدوا لو شوكولا ربعه كيف ما كنت قلت لكم حتى يدفى لكم، يعني غديروا فيه صبعكم بحال هكا دافي عاد باش تقدروا تخلطوه مع لا كريم في نفس الوقت وانتم كتخدموا بالباتور. الوغ نفس الشيء حتى هي غادي نغطيها، حيت غادي نخليها تبات في الثلاجه حتى الغدا. عاد غادي نديكوري الكاطو. انا ديما لو كاطو نهار كنصايب فيه لا جينواز ولا كريم، ونهار كندير فيه لا ديكوراسيون. تقدروا ديروا كلشي في لو ميم جور، غير هو حاولوا تخدموا لا كريم وتخليوها قد ما بقات في الثلاجه مزيان، ولا جينواز حتى هي قد ما بردات مزيان. تقدروا تخدموا داكشي في الصباح وفي الليل ديروا لا ديكوراسيون ولا في العشيه. الوغ دابا لا فامي غنديروا المونتاج تاع لو كاطو، ونهيله بيان سور هي اللي غادي ديرو كيف ما درت في اخر فيديو. يلا ديما هاد البلاصه اللي كتكون الفوق اولا لتحت تاع الكاطو هي باش كنبداو وهي باش كنساليو، يعني هذه غديريها على الارض.